على نعمائه الشاملة وآلائه الكاملة، والصلاة والسلام على محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه البررة. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل وإخواني الأحبة، هذا شرف عظيم إنكم أتحتم لي هذه الفرصة الذهبية للمساهمة في هذه الحفلة النورانية لألقي ضوءا على السيرة النبوية العطرة النجرة التي يعطر نشر ذكراها القرآن، فإنكم تستحقون مني الإجلال والتقدير البالغين على هذا الإكرام والإعزاز. أيها الحاضرون الكرام، إنكم على علم جم أن سيد الكونين محمدا العربي صلى الله عليه وسلم قد بعث في بلد من العرب يعرف بمكة المكرمة. آنذاك كان لسوق الظلم والعدوان والقتل والإغارة والسرقة والنهب وقطع الطريق والميسرة والكمال نفاق ورواج عام في كل ناحية من نواحي العرب، وكانت الأصنام والأوثان تعبد في كل بيت من بيوتها، وكانت في الكعبة التي بناها سيدنا إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام لعبادة الله وحده 360 صنما يعبد كل حين وآن. فنهى النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الناس عن عبادة الأصنام وغيرها، وأمرهم بعبادة الله وحده ودعا إليها، فآمن كثير من الناس بدعوته واعتنقوا الإسلام. يا فراش شمع الرسالة، لما بلغ المسلمون إلى المدينة المنورة بهجر بيوتهم واستوطنوها تصدى كفار مكة وأعداء الإسلام لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة، حتى وقعت حروب طاعنة ومعارك حاسمة بين المسلمين والمشركين، وكانت الحرب بينهم سجالا. ظهر عليهم المسلمون تارة وغلبوا تارة أخرى، وبالجملة جاء ذلك اليوم الموعود المسعود بعد ترقب شديد وانتظار طويل، الذي دخل فيه المسلمون مع رسولهم صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة منتصرين ظافرين كما أشار إليه القرآن الكريم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فلما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم الكعبة طهرها من الأوثان والأصنام وهو يتلو: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وجاء أعداء الإسلام إلى سيد الكونين ملقين في أعناقهم وبقس العبودية، فصفح عنهم النبي الكريم الرؤوف الرحيم بقوله: لا تثريب عليكم اليوم اذهبوا أنتم الطلقاء. لما سمع أولئك الأعداء الأشداء هذا النداء النبوي خضعوا أمام الإسلام ونبيه واستسلموا وجعلوا يدخلون في دين الله أفواجا. صدق الله العظيم.